جاي على بالي باش نعمل هريسة حارة. غسلت الفلفل الأحمر، غسلته بالقدا ونحيت له القرون الخضر ونحيت له البذور اللي داخل وخليته يستقطر في القطار هذاك، ومن بعد حطيته في المقفول باش يقعد يتفور. هاكا هنا بدا يتفور، حطيت له الثوم بزايد ثوم ويقعد يتفور نصيف ساعة ما أكثرش. وبعد ما استقطر مليح وبرد باش نرحيوه تو، نرحيوه مع الثوم. هنا زدت له الملح هذيك، اللي يحب يحط الملح يحط قد ما هكاك، انا الحقيقة ما نحطش برشا ملح. وزدت له التابل والكرويه وزيت، يترحاو مع بعضهم. وتعقم الدبوزه اللي باش تحط فيها الهريسه متاعك.